انا جيت. أسعد الله صباحكم. مراسلكم نادر السيد من ألمانيا. صباحكم جميل. مراسلتكم ندى حسن من ألمانيا. أوكي. أنا بقرأ الجريدة دلوقتي، هقرأ الجريدة قصدي، فقلت أقراها معاكم مع السريع. يعني أنا بقرأ الجريدة الصبح، بس مش اللي هو التركيز. يعني أنا ماليش بصراحة إن أنا يعني أقولي، بس ماليش إن أنا اللي هو امسك الجريدة افصصها زي ما في بعض الناس بتعمل وكده. يعني لا، انا بقرا الاخبار اللي هي بتشدني بتجذبني، زي الاطفال الصورة بتعجبني فاروح ماسكة الخبر واروح اللي هو ايه بقى هضماه، اللي هو عارفاه كله بقى بكل حذافيره. بس دلوقتي هقرا معاكم الجريدة، مش هقراها، هقول الاخبار المهمة بس. اوكي اوكي. طيب، مبدئيا كده انا مع رأي ميركل انها هتقفل كل حاجة. بصراحة ده رأيي صائب. آه ده المفروض كان يحصل. ويا ريت كمان المدارس تتقفل، يا ريت المدارس تتقفل، اتمنى ذلك يعني. والحضانات برضو ليه لا ما تتقفلش يعني. آه آه ميركل قالت ان هي هتدي الشركات الصغيره تعويضات عن القفل ده، عن موضوع القفل طبعا. اما الشركات الكبيره فهتديها طبعا تعويضات، بس مش الحصه كلها، مش كامله يعني. لان طبعا الشركات الكبيره خسائرها اكبر يعني، فالدوله مش هتقدر على انها تعوض الشركات الكبيره بالتعويض الكبير ده يعني. كنت هقول ايه انا مبسوطه جدا انه الجيم هيقفل، عشان انا ما بروحش الجيم اصلا عشان الاصابه بتاعتي. ففي الغالب انا شمتانه في صحابي يعني، شمتانه فيهم عشان بص ليل ونهار بيبعتولي على الواتساب، على اسمه ايه ده، على الفيسبوك بيبعتولي صور لتمارين، فيديوهات لتمارين، صورهم هم في التمرين. واللي هو انا يعني قاعده في البيت بنت البطه السودا، ما بروحش التمرين، بس عشان الدكاتره قالوا لي ما تروحيش التمرين عشان ايديا. ف شمتانه فيهم بس. اللهم لا شماتة. لا طبعا مش شمتانه فيهم، والله زعلانه جدا جدا يعني عشانهم. يعني المدربين بتوعنا، اصدقائي، كنا بنقضي وقت حلو في الجيم بصراحه. يعني كان تمرين، حاجه زي كده يعني، كانت بتخلي نفسيه الواحد مرتاحه نفسيا. يعني الواحد كان بيرتاح نفسيا يعني في الموضوع ده. بس علشان صحتنا اهم حاجه يعني، مش مشكله كل حاجه تتقفل. صباح الخير عليكم. يعني في عز المرار الطافح اللي احنا فيه بقرا الجريده الاقي الخبر ده: ميركل لابسه ماسكه فيك يعني تقليد، او شينا يعني من الصين. trage Merkel eine Fake-Maske aus China. Oh my god. يعني ميركل بجلالة قدرها لابسة ماسك من الصين. احنا بقى هنعمل ايه في البلوة اللي احنا داخلين عليها دي؟ هنعمل ايه؟ قولولي هنعمل ايه؟ قولولي هنعمل ايه يا جدعان؟ هي كل الاخبار النهاردة على فكرة عن كورونا تقريبا، اخبار تسد النفس، اخبار تسد النفس. Bundespolizei. Ja, look down. Oh mein Gott. Wir handeln jetzt. Wir müssen handeln jetzt. Oh, wir müssen handeln jetzt. Oh. وطبعا دي في Kollegen wissen nicht mehr, wie sie ihre Familie anhandeln sollen. Oh mein Gott. مظاهرات، مسيرات. كان في خبر عن، قريته من شوية، لا مش خبر، مش في الجريدة دي تقريبا، هنشوف دلوقتي. قريت خبر من شوية، دول طبعا العالم اللي عايشين في عالم تاني، عالم الفنانين وعالم لعيبة الكورة. دي ناس عايشة في عالم تاني خالص تقريبا، مش عايشين معانا في نفس العالم ولا ايه؟
في خبر انا قريته من شويه، مش عارفه في انهي جريده، لا مش الست الحلوه. في انهي جريده قريته؟ لا تقريبا مش الجريده دي. عن دواء تقريبا، او مش دواء، انا مش عارفه بس هشوف. اعلانات لا مش الست ام فستان دي، لا ملناش دعوه بيها. دي عالم الغرب عايشه، العالم اللي عايشه معانا بس مش معانا، يعني من ضمن الناس اللي عايشه معانا بس مش عايشين معانا. يعني قريت خبر عن تقريبا في مصل بيجربوه، فيعني المصل ده، او تقريبا الخبر عن هامبورج. ايفون برو ايفون برو. Das können die iPhone 12 und 12 Pro. Welches starke Prozessor, 5G, Internet, aber hat seine Flaggschaft Smartphone. معلش الخبر بعيد عني فوق وانا بقرا من تحت. Gründlich überbietet ein Test. بيعملوا تيست تقريبا الايفون 12 برو، يعني ايفون ايه فايتن، لا مش عارفه اقراه بالانجليزي خلاص. الالماني خلاص خلاني ما بقتش لا اعرف انجليزي ولا فرنساوي ولا عربي. يعني ايفون 12 يا جماعه، 12 ايفون 12 لا بالانجليزي يعني ايه؟ 21 لا 21 يعني 21 وربنا نسيت الانجليزي يا خرابي. طيب ماشي. نسيت الانجليزي يا جماعه. فين الخبر؟ مفيش اي خبر عن البنت مريم الغلبانه دي، حرام. لا مفيش خبر عن مريم، زي ما يكونوا بيقفلوا القصه يا جماعه. ده البرلمان. دي ماسكات جديده طالعه تقريبا، شويمن باد. دي ماسكه تنزل بيها لشويمن باد؟ لا طبعا، لا مش معقول. الخبر ده غير ده طبعا، مش كده. اير 20 كومنتي ماسكه، دي ماسكه جيجن برلين بيشليج. Das bedeutet was? keine Ahnung. هي دي ماسكه جديده يا جماعه. اير 20 ماسكه جديده، اعلان عن ماسكه جديده بس ملوش دعوه بالماسكه بحمام السباحه خالص. لا الخبر ده غير ده خالص. فاساسو انك فاسبادرند زاكت und im Kauf. طبعا شوية من بعد هيقفلوه، الجيم هيتقفل طبعا. المدارس شغالة، الحضانات شغالة بالطبع. اهو الخبر ده اللي انا قريته الصبح بس انا قريته على السريع كده، مش عارفة هو بيقول ان ايه الماسك. لا بيقول انه فيدا نويا كورونا ريكورد in Hamburg. Corona in Hamburg, aktuelle Zahlen und Information. لا ده هو بيقول عن اخبار ان الكورونا رجعت تاني لهامبورج بقوة زي ما بيقولوا، واسفة. بس هو في مصل يا جماعة اتجرب على ناس. دي الارقام. جرس الباب بيرن، مضطر ان انا افتح.
في الصفحة دي بيقولوا خبر عن رجب طيب أردوغان. أردوغان بيعادي أوروبا وفرنسا دلوقتي. أعلن إن هو علشان خاطر طبعا كلنا عارفين الإساءة اللي حصلت من فرنسا من ماكرون لسيدنا وسيد الخلق رسولنا كلنا سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. فطبعا أردوغان وقف موقف شهم جدا ضد فرنسا، ضد ماكرون، ضد أوروبا كلها، وأعلنها في كلمته طبعا في الفيديو بتاعه اللي أنا شفته تقريبا الفيديو عندي. فده خبر من ضمن الأخبار. وطبعا خبر عن الباشا الكبير ترامب، يعني انهم بيقولوا خلاص 6 Tage zu OS. 6 Tage bis zur US-Amerika-Wahl. انا لازم البس نضاره عشان مبقتش عارفه اقرا. يعني 6 ايام وهيتغير الرئيس ومش عارفين هو هيكون اوباما. لا مش اوباما، انت عايز اوباما انت. انت بتقولي اوباما مش هيرجعوه تاني، خلاص الراجل خلاص ساب لهم الدنيا وعايش حياته معاهم. Wieso habt ihr das gekauft? انت عايز ايه اوباما؟ Wieso habt ihr das gekauft? بس nein, das ist von wie heißt das? هالوين. شفاين. ما في اطفال بيحبوا الحاجات دي واحنا اشتريناها عشان هالوين، عشان ندي للاطفال اللي لو خبطوا على الباب يوم الهالوين. اوكي بس دي كانت الاخبار تقريبا النهارده. وده الهافن بتاع هامبورغ، المينا بتاع هامبورغ جميل قوي جميل قوي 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 قوي. بيقول لك auch Teile Theater und müssen schließen، يعني هيقفلوا تيارتا والهافن، كل ده هيتقفل. تيارتا يعني دور السينما، المسارح، الحاجات دي يعني. وعندك الهافن اللي هو المبنى ده مبنى عبارة عن، هو في الهافن اللي هو الميناء عبارة عن أوبرا، دار أوبرا كبيرة، مبنى كبير، هو مبنى ضخم يعني. مبنى جميل جدا جدا من جوه يعني، في دار أوبرا كبيرة قوي قوي قوي، بس بصراحة مبنى روعة. فكل دول هيتقفلوا علشان الكورونا فيروس. طبعا ميركل قالت كلمتها وقالت ان كل حاجة هتتقفل، وطبعا طبيعي ان يكون في نقاش وفي خلاف بينها وبين باقي احزاب البرلمان الالماني، لانهم مش عايزين يقفلوا علشان خايفين على الاقتصاد الالماني انه ينهار. اوكي وانا خلصت كده الاخبار تقريبا، مفيش حاجه زي منظمه اليونيسيف تقريبا. بتوزع على الاطفال حاجات. بس هنا تسجيل الحالات طبعا كلها هامبورغ وبقية الأماكن كده. خلاص في نائب برلماني طبعا مات. بطل صفير في دماغي علشان أنا بقول حاجات، بقول أخبار. بس كده يا جماعة خلصت الأخبار المهمة، الأخبار اللي هتفيد الناس، ان كل حاجة هتتقفل من تاني، وان كورونا راجعة بقوة، تضرب بقوة زي ما بيقولوا. وربنا يسترها على الجميع وربنا يحفظكم جميعا يا رب يا رب امين. بنوتي كانت قالت لي انها
واحنا بنحكي في السياسة يعني والحاجات دي يعني، انا معودة الولاد ان انا احكي معاهم عادي في الحاجات دي يعني. فكانت قالت رأيها انها مش حابة اللي بيحصل، يعني القعدات اللي هي بتحصل اعضاء البرلمان وكده يعني، و... وبيقولوا قرارات خاطئة، يعني قرارات بالنسبة لها هي حاساها انها خاطئة يعني مش عاجباها. فهي كانت بتقول ان هي عايزة تبقى عضو في البرلمان علشان خاطر هتعمل منظومة جديدة يعني. اتمنى لها ذلك يعني، اتمنى انها تعمل حاجة يعني. بس واخيرا بتمنى لكل الناس اللي مرضوا بالكورونا ربنا يشفيهم، واتمنى لكل الناس تحافظ على نفسها وعلى اولادها ويبعد عننا المرض ان شاء الله. والسلام عليكم.